صحيح صحيح. هام ليك خاوتنا اللي يخافوا الحراش ولا السوق، هام ليك دراري يحبوا الطيور يدخلوا لل marché. واش راك حاب تشري انت؟ موزايك. موزايك، الله يبارك. مالا ننصحك بحاجة واحدة اخرى، شري ال satiné، خدم ال satiné هكذايا. هاي والله satiné يعني فيه يا خويا، الله يبارك. خوتي السلام عليكم، صحة رمضانكم، صحيت خويا. خوتنا عندنا الكوبله هذه frisée، الله يبارك ما شاء الله. هذول نبيع فيهم 11، اللي يحب يديهم 11 نبيعهم بالكاش. خوتنا السومه 1,100,000 يعني 11,000 دينار، الله يبارك. كوبله الله يبارك. خونا كوبليت بيهم déjà هادو ولا مازال؟ والله يا اخي قلت لك ما شوية. ما الله يبارك، الله اللي عندهم عامين كوبليت بهم. الله اللي عندهم يبارك. عامين كوبليت بهم. صحيح صحيح، mais الله يبارك. خوتنا الرقم ما كاش، c'est dommage، mais راه في الحراش، اللي يحب يجي الجمعة الجاية ان شاء الله يلقاه. اخي بارك الله فيك، يعطيك الصحة بزاف. هاوليك يويو ما شاء الله، هاوليك فوق يدي راهو ياكل، الله يبارك. خونا هذا mâle ولا femelle؟ mâle، الله يبارك. هذا شحال يكون العمر تاعو خونا؟ 1 عام ونص، الله يبارك. هاوليك راهو يشوف الكاميرا، الله يبارك. خونا والسعر شحال؟ دار 15 وعطاو لي 800. خاوتنا ساوموه ب 8000 دينار، 800000، وراهو يقول 15000 دينار للبيع، يعني مربي. دوك خونا هذا شغل نقدر نخرجوا ندور به normal، ما يطير ما والو يعني. الله يبارك خاوتنا، يعني هاوليك ياكل يمشي في اليد، هذا يا تاع تحويسه، يعني كي تروح للصابلات دي معاك وراهو قاعد ما يديرونجيش ما شاء الله. عندنا ال calopsittes هذوما خاوتي الله يبارك كيف كيف، وهادو كيف كيف ما يهربوش خونا هذوما، يعني هاي ليك خاوتي الله يبارك. خويا لاباس. ياكلوا من اليد ما شاء الله. ça fait plaisir تشوف طيور هكذايا، même خونا راه متعودين عليه دائما toujours هكذايا les perruches في يدو، الله يبارك ما شاء الله. خونا والسعر واش ساومو خونا العزيز؟ هادو ساومونا 550 فيه. 550 لواحد، الله يبارك. 5500 لواحد خوتي. وهادو راهم واجدين؟ لا لا، mâle واجد. ال mâle واجد، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. وهذا l'ordinaire واش ساوموك من تحت كناري؟ معليش. خونا وانت واش راك؟ ça va؟ خوتنا هذا معروف ثاني في الحراش ب les perruches تاعو في اليد. 5.5 ال femelle. يا خويا ما يطيروا ما والو، موالفين مولاهم الله يبارك. وساموك خونا العزيز les perruches؟ مازال ما ساموك، الله يبارك الله يبارك. السلام عليكم. ما شاء الله خوتي الله يبارك، يعني طيور الزينة ما شاء الله. صحيح خوتنا طيور الزينة اليوم تعناكم، يعني الله يبارك راهم كاينين ما شاء الله. هذا ثاني شباب الله يبارك. خونا هذا mâle femelle؟ ما لا بالكش، لا mâle femelle، الله يبارك. والسعر واش ساوموك فيه خونا هذايا؟ 350 تبيعوه خوتي، هذا 3500 يعني للبيع، هذا ما ساوموش، الله يبارك ما شاء الله. يعطيك الصحة خويا. خوتنا عندنا لهنايا قدم في الكاجا، قدم في الكاجا هذوما عندنا ليك هنايا، وعندنا femelle serin وعندنا femelle mâle serin، الله يبارك. يعني يوصلني عليك راه كاين ليك واحد اليوم برك. والسعر تاعهم شحال خونا العزيز؟ واحد شحال كيما هذاك عنده عامين اللي داير له 150. 150 واجد ال serin. يغني وكلش. 150 الله يبارك، يغني وكلش وواجد. وليك شحال دار خونا؟ ليك femelle ثاني 150. 150 عامين كاجا. الله يبارك. وليك شحال دار؟ ليك femelle 150. هذيك ليك femelle دارت 150، بارك الله فيك. عندنا l'ordinaire هذا يا ثاني شباب. هذيك ايزابيل هذه. ايزابيل هذه femelle. femelle. هذه واش خونا هذه؟ 4 شهور. 4 شهور الله يبارك. والسعر تاعها شحال؟ داير لها 200,000. 200,000 خوتي الله يبارك. 100,000. عندنا هذاك المخلط agate، agate مع الموزايك هذاك اللي رايح بالروج. هذيك porteur yeux rouges هذه. وهذه porteur yeux rouges خوتي الله يبارك. عندنا لهنايا les mélis c'est des femelles هادو les mélis فيمالات، وعندنا نينو لهنايا الله يبارك ما شاء الله، يعني عنده انواع مخلطه خوتي الله يبارك. صحيت خونا بارك الله فيك. خوتنا les perruches، يعني اليوم السوق الحراش راهو ما شاء الله، la race مازال ناقصه شوية mais السلعة راهي الله يبارك. خونا هادو adultes ولا؟ كاين وكاين. كاين خلطين تما. خلطين. والسعر شحال؟ 200,000. 200,000 الكوبله، يعني 1000 دينار الواحد خوتي. ومنا هذوما les canaris. Adultes هذوما. Adultes هذوما، تسمى كاين اللي واجدين هنايا. كاين واجدين surtout في ال mâle. في ال mâle، الله يبارك الله يبارك. Bon، هادو les mâles، les femelles؟ هادو les femelles، هادوما les mâles. هادو les mâles وهادو الاناث خاوتي. والسعر شحال راهم؟ 200 في الحبة وكاين مساعده. خاوتي 2000. شحال العمر هادو بصح؟ هادوما فوق 8 شهور. فوق 8 شهور، الله يبارك. خاوتنا 2000 دينار وفيها مساعده، يعني prix الله يبارك. 2000 دينار وفيها مساعده، ما شاء الله. خاوتي هذا تاني كل جماعة يكون في الحراش. نصيحه، زوروا الحراش، راهو مليح، بدا يتسقم يعني ال maximum، الله يبارك. خويا بارك الله فيك. صحيح. خوتنا هاي سابا، الله يبارك. الاخ اسماعيل. الاخ اسماعيل تاع الحراش، هذا معروف في الحراش ثاني، يعني كل جماعة هنا في الحراش، الله يبارك. 700 خويا، 700. هذه ما 7000 دينار. شو خويا، راهم السمانه اللي فاتت يديو عليهم كاع جوز. خوتنا 7000 دينار، يعني سلعه ما شاء الله. واحد الربعه. عندي، الله يبارك، يعني هام ليك اخينا هادو اسماعيل، هادو كاع mâles يا اخي، كاع femelles. هادو سيدي femelles هادو، الله يبارك. الله زيدوا شوفوا السفه هذه، هادو سيدي femelles خوتي. وال femelle شحال يدير اخي؟ 4 ونص. 4 ونص خوتي، 4500 دينار. شهرين في السجن. شهرين في السجن خوتي، يعني راهم صوفين، الله يبارك. مروزيا. ومروزين، يعني تدو تكوبلو direct خوتي، ما شاء الله. يعني خونا اسماعيل عنده سلعه، كل جماعة يجيب سلعه، الله يبارك. هادو ما سيدي mâles ثاني. Les mâles، نعم. الله يبارك عندك. خوتنا الله يبارك، يعني سلعه ما شاء الله. خوتنا الجمعة الجاية تلقاو هنايا اللي حاب يجي، الله يبارك يعني. خطره عطيت لكم، عيطوا لي ولا جوجو جماعه. خوتنا خوتنا دوك نشوف الى مدنا الرقم تاعو اتصلوا به. اخي معليش الرقم، الله يرضى عليك. 045. بارك الله فيك. 045. 35. 35. 14. 14. 38. 38. اتصلوا بخونا اسماعيل. وين خونا اسماعيل؟ الحامس. في الحامس خوتي، يعني راهو في وسط الجزائر، اللي حاب يجي السلعة كاين ما شاء الله. هكذا يا خوتي، اتصلوا بخونا. خوتنا عندنا ال femelle هذه. عندها 4 شهور cage. 4 شهور cage، الله يبارك. عندنا l'ordinaire هذا mâle femelle خونا؟ ماريا femelle. Femelle، الله يبارك. وسامو فيها خونا؟ مازال ما سامونا. مازال ما والمقنينه؟ كيف كيف. كيف كيف مازال. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز، السلام عليكم. صحيح. لا تسمعوا تسمعوا. خوتنا عندنا المقنين هدايا sauvage، mais راهو يغني، الله يبارك ما شاء الله. وسمو فيه هذا خونا؟ عطوني 600. 600، الله يبارك. والبيع شحال ان شاء الله؟ ما غادي له 7 ونص. 7 ونص خوتي، الله يبارك. يعني في sauvage، mais قال لك مولاه راهو يغني، الله يبارك. خوتي بارك الله فيك خويا. بارك. خوتنا عندنا الطائر هدايا rouge-gorge، الله يبارك، يعني مازال ماشي طائر كيما هدايا. خونا هذا يغني، الله يبارك الله يبارك. عندنا ال bec croisé هدايا خوتي، راهو رايح للروج، الله يبارك. لغنا مقنين خوتي هدايا. خرج راسك باش يشوفوك المشتري. الله يبارك. اخي الكريم سقسيك برك، لا لا ما فيش نشوف مكحوله هذا، علاش رايح بالروج هكذا؟ علاش رايح بالروج هكذا؟ Naturel، الله يبارك. خوتي ما فنشوف مكحوله، لكن هذا ورايح بالروج ما شاء الله. يعني خونا والسمو سموك فيه؟ سمو 500 دينار خوتي. والبيع اخي شحال يروح؟ 1200 دينار، يعني الله يبارك خوتي ما شاء الله، الله يبارك. و rouge-gorge شحال السومه تاعو؟ 1500 دينار. 1500 دينار خوتي. خونا هذا دوك اللي يربي، يعني شغل اللي من يسحقوا كيما نقولوا، دوك هذايا اللي يربيه يكوبليه مع من هكذاك برك، يعني الله يبارك. يعني اخي بارك الله فيك خويا العزيز، يعطيك الصحة. خوتنا عندنا الزيروج هذه، الله يبارك ما شاء الله. خونا العمر شحال هذه؟ عام عام. عام، الله يبارك. ما راهي في الوجاده هذه. الله يبارك الله يبارك. والسعر واش سومك خونا؟ 600، الله يبارك. راهي بعيدة ماشي بعيده؟ هاي تما برك ما شاء الله. خاوتنا زيروج، يعني الله يبارك، même la taille ما شاء الله وراهي واجده. خاوتنا المقنين toujours. اخي الله يرضى عليك، نسقسيك برك، هادو مربيين des jeunes ولا شغل des vieux؟ لا des vieux. Des vieux، الله يبارك الله يبارك. قول له شحال عندهم دوكا هادوما؟ كاين هذاك عنده 7 شهور وهذا شهرين. الله يبارك. والغنى démarra وخونا الغنى؟ هاد الزوج مازال، هذا مازال. مليح démarra. هذا يا هذاك démarra. خاوتي هذا يا راهو يغني هذا يا، الله يبارك. خونا واش سعر دوك هادو زوج، شحال واش ساوموا فيهم هادوما؟ هادو ما ساوميناش، بعنا واحد 850. 850، 8500 دينار خاوتي، يعني حاجة في المعقول. وهذاك خونا اللي قلت لي يغني هذا كيف كيف، يعني السومه كيف كيف. الله يبارك ما شاء الله. خونا ربي يجيب الصوت، بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز، merci beaucoup. صحة. خوتنا عندنا هذه الاله هذه، خويا العزيز الله يرضى عليك، فهمنا برك المشاهدين برك. درنا شوية درنا. قولي للمشاهدين هذه الاله واش دير برك، الله يرضى عليك. هذه تصفي البراقه تاع ال ventilateur. خاوتنا تصفي البراقه هذه يا. ترمي هنا البراقه فيها زوج قجور، من يجي الله من يخرج صافي. الله يبارك. يعني تما هذه ما تعيش خونا، شغل ترمي هنا البراقه تصفي كاع البراقه. ساعات تخدمها في 5 دقائق. بارك الله فيك، يعني حاجة يعني ما شاء الله. الناس اللي عندها بزاف صواوش ولا باش تصفي البراقه، يعني هذه الالات تساعدوا بزاف، الله يبارك. يعني. خونا والسعر شحال تاعها هذه؟ 4500 دينار خاوتي، 450، يعني سومه ماشي حاجة. اللي عنده بزاف الطيور ساعدوا بزاف في البراقه هذه ما شاء الله. هذا خونا كل جماعة في الحراش خوتي تحبوا تزوروه راهو لهنايا. وعندنا les cages ما شاء الله séparation. صور الكبار. الله يبارك. عندنا الكبار هذوما، يعني هذوما راهم رايحين حتى المتر خوتي، كبار الله ما شاء الله. خونا والسعر تاعها شحال؟ هذه دارت 200 وفيها arrangement. هذه 2000 دينار خوتي، يعني مليحة تساعد بزاف كبيرة، الله يبارك. واش فيها؟ Arrangement. الله يبارك، اسمها 2000 دينار وفيها مساعدة خوتي. وهذه ال normale bon الصغيرة هذيك هذه دارت 50000. وهذه 500 دينار خوتي، الله يبارك. يعني هادو ما خوتي كل جماعة في سوق الحراش، زوروا الحراش ان شاء الله، هاي كاين سلعه. بارك الله فيك خويا عزيز، يعطيكم الصحة، السلام عليكم. الهاتف ما نعطيكش، هاي طول 12 ساعة. خوتنا عندنا زيوروج هذه، الله يبارك، باقي 2020 ما شاء الله. خونا الوجاد هذه واش دا؟ واش دا؟ الله يبارك. والسعر واش ساومك خونا؟ عطاو لي 400. الله يبارك، 4000 دينار. نقدروا نمدوا message. نعم bien sûr اخي الكريم. الناس ربي كما نقولوا يهديهم. واحد كي يعطيك رقم الهاتف ولا باش تعيط له. خوتنا هذا message باش تسمعوا برك يعني. انا عماه. اتفضل خويا. قلنا كي نعطيو ال numéro تاع الناس باش تعيطوا لهم، تعيط للزاوش باش تسقسي على الزاوش، ماشي 12 تاع الليل الوحدة، فهمت؟ كي تفوت الساعة، كي تفوت الساعة خلاص ما تعيطش خو. عندك كاين ناس ترقد بكري كاين. اخي باش نلحقوا ال message برك، الله يبارك. الناس يتمد ال numéro تاعها يعني في السوق، يعني حاجة ان شاء الله نرتقيو شوية. بارك الله فيك. الناس دارت فينا ثقة خوتنا، يتمدنا الرقم، mais الناس راهي تشكي نوعا ما، شغل كاين الناس تعيط على 12 تاع الليل، على 1 تاع الصباح، يعني شغل عيب شوية la vérité. يعني انسان دوك اللي يحب يشري زاوج ولا يعني تحت 9، ما من فوق 9 ما يعيطش، يعني la vérité. معليش على 6، على 5، على 4، على 3، mais فوق 10 الفوق ناس مزوجه، ناس راقده، ناس تخدم تنوض بكري. خوتنا هذا message اللي مدوه للناس، يعني راني لحقته لكم وخلاص هكذا خويا. بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. خوتنا عندنا طائر هذا ما شاء الله، دوك خونا الكريم يفهمنا وشنو هذا. اخي قل لي برك واش من النوع هذا برك. هذا chanteur africain. خوتي chanteur africain، يعني راهم باقي 2020، الله يبارك. خونا هذا الغنى كيفاش؟ عنده غنى تاعو يرفض الغنى هذا كيما هذا ومخلط، رافد كناري، رافد. الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. ويتكوبلا يعني عادي هذا يا يحب هو وطاره وسيره موزمبيق. الله يبارك. خوتي طائر ما شاء الله، راهو يخايل شوية برك، راهو مع الكاسكيطه، mais الله يبارك، يعني حاجة تحفة. انا كي نشوف طائر هكذا نفرح. وهذا خونا هذا كيف كيف هذا؟ كيف هذا زاد في الكازا، هذا زايد تيزين، هذا جاي من l'Afrique. الله يبارك الله يبارك، زايدين في الكاجا ماشي زايد ما شاء الله، حاجة يعني تحفة. وعندنا هذا قلت لي هذا ليك هذا يا خوتي، هو الاصل تاعو طاره. الله يبارك، هاكو تسمعوا خوتي، الاصل تاعو طاره هو ليك، يعيش في ال nord تاع l'Europe. الله يبارك. خونا والسعر نبداو بالليك هذا، شحال السعر تاعو؟ هذا اللي دار له انا 250، 250، 2500 دينار، يعني ماشي حاجة. وهذا 500، وهذا 5000 دينار، وهذا يا خوتي 7000 دينار، يعني الله يبارك، يعني حاجة ما شاء الله تحفة. بارك الله فيك اخي الكريم، يعطيك الصحة المعلومات، بارك الله فيك. صحيت. تفضل. خاوتنا عندنا لهنا كذلك les femelles المقنين، الله يبارك. خونا شحال عندهم كاجا هذوما اخي؟ عندهم 20 jours. 20 jours، يعني اسمها مصوفين هذوما، الله يبارك سجنا، الله يبارك. خونا والسعر شحال؟ خاوتي السعر 3500 دينار، ما شاء الله. يعني كان عندي femelles راني نشوف فيهم، يعني راهم قريب يروزي، والله يبارك ما شاء الله. يعطيك الصحة خويا الكريم، بارك الله فيك. خاوتنا عندنا ال satiné هدايا ما شاء الله، la taille الله يبارك. خونا هذا باقي normalement 2019 ولا 20 19، الله يبارك، يعني 2019. خوتي la taille الله يبارك، يعني شغل حمامه هدايا. عندنا الموزايك هدايا شغل الله يبارك. خونا هادو les mâles في زوج، ال satiné mâle وال mosaïque femelle، الله يبارك. خونا والسعر وساموك في ال satiné؟ 900، الله يبارك، 9000 دينار ساموك خوتي، يعني شباب الله يبارك. وال satiné والموزايك مازال ما ساموش خوتي، الله يبارك. يعني حتى الكاجة عجبتني ما شاء الله، يعني حاجة قمة الله يبارك. وهذا المقنين ليك خونا الله يبارك، راني نشوف فيه يعني ما شاء الله عنده وقفه spéciale، يعني خونا راني نشوف الوقفة ديالو حاجة ما شاء الله. هذا مربي عندك jeune اخي، الله يبارك الله يبارك. شحال في عمره دوك هدايا؟ 3 سنين، الله يبارك ما شاء الله. خوتي راكم تشوفوا الوقفة، يعني والله يعني راهو مدرب هدايا الله يبارك. والسعر تاعو شحال اخي؟ ساوموه ب 16000 دينار خوتي، 1,600,000. هنا والشون غنيان يعني الله يبارك الله يبارك ما شاء الله خوتي، الله يبارك. يعني سلعه ما شاء الله، c'est dommage الرقم ما كاش خوتي، الله يبارك. يعني المقنين قلت لكم ما شاء الله. بارك الله فيك خويا العزيز، يعطيك الصحة، merci beaucoup. خوتنا عندنا الميليطارة هدايا كما قال لي الاخ، انا ما نعرفش type 1 تسمى هدايا couplé خوتي. هدايا يعني هذا دوك مع من couplé دوك، هذا مع كناريه مقنينه، يعني الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. والعمر شحال هذا خونا؟ عنده عام ونص. عام ونص، الله يبارك. خوتنا نعاود نوضح لكم هدايا couplé، يعني هدايا تقدر تكوبلي به عادي. خونا والله حبيت معلومة برك باش الناس تعرف كيفاش دوك نعرفوا هذا الميلي couplé، ميلي واحد اخر ما يكوبليش، يعني وراي المعلومة وين هي المعلومة؟ قال لك البيضة الاولى ايوا ديالو الاولى هو اللي بارك الله فيك، يعني باش الناس تعرف، المشاهدين يعرفوا البيضة الاولى. الله يبارك. خونا والسعر وسامو خويا العزيز؟ مازال باب الله، مازال الله يبارك. خونا ساومناك كناري كوبلا هذيك اللي عياتني. خونا ربي يجيب صوت، بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. صحيت خوتنا قلت لكم اليوم الحراش يعني راي الله يبارك بالفروخات عليك راي، يعني خونا عنده سلعات يعني الله يبارك، يعني ما شاء الله. يعني راهم الله يبارك. خونا والسعر شحال راهو؟ 130,000 خوتنا، 1300 دينار الحبة، يعني 130,000 الله يبارك ما شاء الله مقيين. لا الله يبارك الله يبارك. خونا ممكن الرقم تاعك العزيز؟ بارك الله فيك. قول لي 0550 055 صحتك 055 98 98 11 65 11 65. خوتنا مرحبا بكم في كل وطن. يقول اخينا وين تكون اخي الكريم؟ هنايا في براقي. خوتي يسكن في براقي. السلعة الله يبارك، يعني ارواح خيار كيما حبيت، اللي يحب يديماري العام الجاي ان شاء الله يخدم هاي السلعة الله يبارك. ديروا له غير j'aime و abonner. بارك الله فيك بارك الله فيك خويا العزيز. يا خويا ça fait plaisir، هاوليك خويا هاوليك، تحية خاصة لهم خوتي. مرحبا بكم الله يبارك. سلعه كاينه ما شاء الله. صحيت بارك الله فيك خويا العزيز. خوتي السلام عليكم، خذكم صحة رمضانكم ان شاء الله. صحيت خويا العزيز. حاجة واحدة اخرى عندنا الاخ هذا يقول لك طاوطاوه هذوما الله يبارك، يعني وهذو خونا يغني وما يغنيوش، يعني شغل يترباو هكذاك برك يعني. هذا كاع في الله يا صحيح. بارك الله فيك بارك الله فيك. خونا وهذو ما نسقسيك، هذو راهم البيع. الله يبارك الله يبارك. خوتنا الحراش اليوم راهي انواع. شفنا مقبله زرزوميه اليوم، يعني كاين هذوما هذه femelle اخونا، femelle بولاد، وهذوما بولادها. الله يبارك ما شاء الله، بارك الله فيك خويا. صحيح باقي واجد خاوتنا، هاي لك لاراس ما شاء الله، ام انواع الله يبارك. خويا واش عندنا هنا؟ rouge allemand كاين ياك؟ عندنا 266 وكاين ال frisé، عندنا ال agate، ال brun récessif، mosaïque rouge. الله يبارك خاوتنا سلعه. وهذوما خويا قلت لي باك 2020 2019 خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله خاوتنا، الله يبارك سلعه، الله يبارك. خونا انت من الحميس هكذا؟ بير خادم. الله يبارك الله يبارك. ممكن الرقم تاعك العزيز الله يرضى عليك؟ نعطيو لهم هكذا. نعم. 06 06 74 74 96 96 50 50 07 07. الله يبارك خاوتنا سلعه، ان شاء الله يكون فيها arrivage chaque 10 jours، chaque 10 ايام خوتي كاين arrivage جديد. الله يبارك. خونا السعر قول لي شحال؟ هادو اليوم تخفيضات 5000 دينار. 5000 دينار خوتي، الله يبارك. اتصلوا بخونا كل اسبوع كاين جديد خوتنا، هذا لازم تقارديو ال numéro تاعو واتصلوا بخونا ويقول لكم مرحبا بكم. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة ما شاء الله خوتي. هاي ليك يعني هام كاع ليك. خونا وال satiné؟ ال satiné ما يبقاش يا اخو هكذا. وال jaspe، ال jaspe ثاني، ال jaspe يكون منه ان شاء الله خوتي. سما ان شاء الله راهي كاين كاع الانواع. راني ن publier في les groupes. الله يبارك الله يبارك، بارك الله فيك خويا العزيز، merci beaucoup. صحيح. خوتنا عندنا سلعه هنايا الله يبارك. خونا الله يرضى عليك نعيك شوية تفهمني برك. عندي couple fauve، couple fauve femelle ما فيها زوج طفرتين. الله يبارك. ال mâle لاباس عليه ما شاء الله. yeux rouges هادو، yeux rouges. الله يبارك. وعندي mâle haut tensif و femelle tout lutino yeux rouges. الله يبارك الله يبارك. وعندي mâle satiné mosaïque rouge yeux mosaïque rouge. وعندي mâle jaspe SD. وعندي femelle ناقصه ال mélanine، satiné ناقصه ال mélanine. الله يبارك. خونا والعمر هادو شحال؟ كاع تاع كاع تاع. الله يبارك. راهم بلا bague خاوتي، راهم كاع بلا bague ما شاء الله. خونا دوك السعر هكذا باش الناس تعرف. الفاو 18 18. الله يبارك. ال mâle هذا satiné 8 ونص، 8 ونص، 850. كوبلا هادو ما 16 tensif مع lutinos. الله يبارك. وال SD هذاك 700 ما شاء الله. خونا وراني نشوف هذايا، احكي لي عليه. هذا ميلي طارا mutation خوتي، ميلي طارا mutation راهم باقي ثاني هذايا شهر ونص 2021. الله يبارك، يعني حاجة قوة. la bague غالطه بدلوها له 20. d'accord. الله يبارك ما شاء الله. هذه femelle cravatée، cravatée ما شاء الله. والسعر تاعو هذاك الفرخ خونا 1200، 1200 مليون و200 خوتي، 12000 دينار. وال femelle 600000. الله يبارك الله يبارك. خونا راني نشوف هذه لهنا وشنو؟ هذا ميلي ميلي ميزنبيق. الله يبارك. شهر ونص خالتي. الله يبارك. وهذيك double délétion yeux. الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. خوتي خونا هذايا عنده سلعه الله يبارك. خونا ممكن الرقم تاعك العزيز؟ 05 05 40 34 41 79. باجر راح خوتي. خوتي الله يرضى عليكم الله يرضى عليكم، يعني اللي يحب يتصل يعني ماشي 10 ل 11 12 تاع الليل، يعني خوتي من 9 لتحت، يعني ماشي مشكل. والله غير الناس سمحوا لي راهي تشكي 12 تاع الليل، يعني ça c'est pas، ما نكذبش عليكم، ما تعيطوش للانسان 12 تاع الليل، انسان راقد، انسان خدام، انسان mais خوتي من 9 لتحت الناس قال لكم ما كاش مشكل هكذا خوتي، ويقول لكم مرحبا بكم، بارك الله فيكم. صحيح خوتي الحمد لله، يعني لقينا la race خوتي. الالبينو راه موجود هاوليك الله يبارك. عندنا كيف كيف هايليك bleu dominant، هذه yeux rouges الله يبارك، هي وخوها ما شاء الله. هذا yeux noirs هي yeux rouges. هاو الالبينو خوتي، اللي ما تعرفش الالبينو اللي راهو ناقص هاوليك الالبينو الله يبارك، يعني باقي 2021 ما شاء الله الله يبارك. عندنا منا les jaspes خوتي سلعه الله يبارك، يعني خونا هدايا ثاني معروف في الحراش، هاي ليك سلعه يعني الله يبارك. عندنا les satinés هاي ليك blanc récessif خوتي سلعه الله يبارك خوتنا ما شاء الله مقنين. خويا والسعر هكذاك à peu près؟ مازال ما ساموش. الله يبارك خوتنا ما شاء الله سلعه الله يبارك. هادو ما c'est des porteurs satinés خاوتي يعني. الله يبارك. هذه femelle مع ولادها. الله يبارك. الله يبارك ما شاء الله خاوتنا. ما شاء الله. خاوتنا dommage الرقم ما كاش. mais كل جمعه راه في الحراش خاوتي. سلعه الله يبارك. خاوتنا يعني سلعه الله يبارك. اليوم شفنا la race، شفنا المقنين، السافه راهي متواجدة الله يبارك. دوكا خاوتنا نروحوا نصحاب الحمام، ندير لكم مقطع من الفيديو يا خويا باش ما تقولوش نسانا ناصر. دوك نبدا نفيوي لكم الحمام وخاوتي ان شاء الله نروحوا لكم الكلاب. حاشاكم اللي قال لك دير لنا فيديو على الكلاب، ان شاء الله يكونوا مازالهم في الراية نساوموهم خاوتي هكذايا. خوتنا عندنا خونا هذا الجيش تاع الجزائر ياك، هذا الجيش براهمه. براهمه الله يبارك. هاي الله سمعت به déjà ما شاء الله، الله يبارك خونا. la taille ما شاء الله. خونا هذا يربيوه يعني ماشي بيدو باش يذبحوه وياكلوه، لا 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 يذبحوه وياكلوه. وشنو يعني تربيه. الله يبارك الله يبارك. خونا والسعر شحال هكذايا؟ هادو 250,000 وكاين 350. 250,000 الواحد وكاين 350. خونا واش من la différence بين تاع 250 300؟ بارك الله فيك، يعني الصغير يكون moins cher على الكبير خاوتي باش تفهموا. خونا بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة. صحيت عندنا خاوتي الله يبارك. شوفوا خويا قول لي هذه وشنو برك؟ Orpington Sprite. نعم Orpington Sprite. Orpington Sprite خاوتي، ما يعني jamais سمعت ب la race هذه. خونا هذه واش من البلاد هذه شغل؟ والله ما نكذب عليك، هما les racines تاعهم هنا في الجزائر، mais صح البلدان تاعهم يعني كل وحده من بارك الله فيك. يعني انا ما jamais دجاجه كيما هذه الله يبارك. خونا وهذا ما شاء الله هذا براهمه الله يبارك. ايوا croisé في les couleurs الله يبارك ما شاء الله. ما عندوش les racines exactes في les couleurs الله يبارك الله يبارك. في البراهمه خونا الله يبارك. دوكا قول لي السعر كيما البراهمه شحال السعر تاعو؟ هذا راهو طالبين احنا فيه 400. 400 الله يبارك. 400. وهذه هذه مدوا لي على برا عطاوني 600. 600,000 الله يبارك ما شاء الله. خونا وهذوما البيت تاعها يعني يمكن normal كيما الدجاج عادي الله يبارك. هو غالي على جال يعني bien تاع شباه، حاجة شباه الله يبارك. يعني هذا في ال jardin ما شاء الله، يعني même الفلاس تاعو يكونوا حاجة تحفة. اخي بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. صحيت. خوتنا عندنا فلالس لهنايا هامليك. خوتنا هادو ماشي ordinaires normalement. خويا قول لي شنو هادو، واش من راس؟ مخلط. انعام تيومي وعرب الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. خونا والسعر شحال؟ 250 دينار خوتي، 25,000 الله يبارك. يعني كاين العرب وكاين تيومي يعني ما شاء الله. خويا بارك الله فيك. صحيت. السلام عليكم، واش راك خويا؟ ça va لاباس؟ الحمد لله. خونا قول لي السعر برك شحال راهم يديروا؟ هادو les voyageurs. ال voyageurs نعم 100,000. 100,000. هذا voleur عطاوني 3.5. الله يبارك. هذا gonfleur هذايا 650. الله يبارك تحفة. صاحب الحمام يعني باش ما تقولوش بخلنا، انا درنا لكم فيديو ليكم. الله يبارك خويا العزيز. صحيح. بصح انا معاه وخلاص. بلا عقل برك خويا العزيز. صحيت صحيت. السلام عليكم، واش راكم؟ الله يبارك خوتي. هام الحمام يعني. خونا هادو gonfleur لا لا؟ لا كركيرو. كركيرو الله يبارك يعني ما شاء الله. خونا لا خيرين. باري صحيح. والسعر خونا شحال؟ ساوموني 900 بيز. 900 في زوج. الله يبارك الله يبارك. خونا la bague jaune يعني واش من العام؟ 2020 الله يبارك ما شاء الله. صحيت خويا العزيز. تاع اليوتيوب. انا خويا العزيز. الله يبارك. خاوتنا هام ليك. هادو هما les voyageurs خاوتي، voyageurs هادو هما، وهادو من اخي gonfleur. هادو gonfleur كيركيرو ايوا، ومنا couple gonfleur. gonfleur صحيح. خونا قولي السعر باش الناس تعرف برك يعني gonfleur قطعهم ب 700 ال couple. الله يبارك. وال réglo خونا. الله يبارك. وال voyageur قطعهم 250 وبعنا ب 200. 250 الكوبله ياك. الله يبارك. 2500 الكوبله باعوا ب 2000 دينار خوتي. يعني ما شاء الله. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة. صحيت. عاودنا لك الحمام ما شاء الله. اخي la bague verte هذيك يعني واش من العام؟ 2020. الله يبارك. هذه ما gonfleur ياك اخي؟ الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله. خوتنا نصيحة اللي يحبوا الحمام، يعني الحراش عندهم يعني بلاصة مخصصة ليهم وعندهم سلعه الله يبارك. خوتي ننصحكم تزوروا الحراش، عندهم مكانه خاصة لهم، يعني ما راحش تبحر تقعد تحوس عليهم، عندهم بلاصة كاينه غير الحمام الله يبارك. خونا بارك الله فيك العزيز، حالك يعني غير الحمام الله يبارك. ربي يعاونكم خوتي، صحيتو خوتي. هو الطيور هو الحمام الله يبارك يعني. عاملك خونا هذا واش من راس الكحل؟ femelle خينيسي الله يبارك، bague espagnole خوتي. صاحب الحمام انتم اللي تعرفونها ما نعرفش. ما شاء الله. هذه femelle mâle خونا؟ femelle الله يبارك. شحال السعر تاعها خونا هذه؟ يسومونا فيها 550,000 خوتي، يساوموهم ب 5500 والسومه تاعها 10,000 دينار، يعني مليون خوتي. وعندنا البيضة هذه ولا البيض؟ هذا mâle voleur. هذا mâle voleur الله يبارك الله يبارك. وهذا شحال دار البيض؟ سومونا 300 ونبيعو ب 600. الله يبارك. خونا راني نشوفوا تاع la bagarre هذوك الحمام كيفاش يعني هذوك راسات اللي يديروهم برك يضربوا وخلاص. والله سامعين هذا شغل الحمام تاع بالك ضربوا mâle مع mâle. صحيح. شفنا يعني des vidéos هكذايا. بارك الله فيك صافي. انا كاع هوات يعني la vérité كاع نحبو، انا نحب les canaris على كل حال، وانتم الحمام يا خويا خوتي. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. صحيح. السلام عليكم خويا، واش راك؟ ça va؟ الله يبارك. اسمح لي خويا بصح هذا نسر، هذا ماشي حمام هذا. الله يبارك. خونا هذوما la taille بزاف. واش من la race هذوما؟ نعم روماني خوتي، هادو la race روماني يعني الله يبارك. لو قد سردوك هذا ما شاء الله. مليون الكوبله ولا الواحد؟ خوتي 10,000 دينار الكوبله، يعني هذه ال grande taille. ايوا. وهذوما هذا وشنو اخي؟ باكادي هذا خوتي 650 6500 دينار. واجدين يعني تاع خوتي هادو واجدين يعني. نعم الله يبارك الله يبارك. خوتنا قلت لكم نصيحة، جوزوا الحراش اصحاب الحمام عندهم كوينه مخصصة لهم الله يبارك يعني ما شاء الله. خويا يعطيك الصحة خويا العزيز. صحيح. هاوليك خوتنا يا خويا مولعين بالحمام الله يبارك. هذا يجيب من بالعباس ما شاء الله يا خويا ما شاء الله، راهم يجيبوا حتى من بالعباس. الله يبارك يا خويا. بالعباس وعنده شرف عمرو. خونا هادو ما كاع les races ياك؟ كاع الله يبارك. هادو بونيشات هادو بدلوا بهم البيض. اسمها هادو ما كيما femelle mulet. دوك نفهم. والله كيما هذا يوكل يطيح. صحيح.